عليكم، اهلا بيكم في قناه براندا كروشيه. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. مهم جدا ان احنا الفتره دي نلبس الكمامه طول ما احنا بره البيت، علشان كده احنا في الفيديو ده هنعمل مع بعض ماسك الكمامه او حامي الاذن او اير سيفر. واللي خلاني عملت الفيديو ده ان انا لقيت ناس كتير بتسأل على حاجات مهمه بالنسبه لماسك الكمامه، ومنها ازاي بنسعر ماسك الكمامه، وايه افضل خيط نستخدمه، وايه افضل طول لماسك الكمامة، وايه افضل طول سلسلة بنبدأ بيه علشان يطلع معانا ماسك الكمامة مظبوط، ما يطلعش صغير او كبير عن المقاس المطلوب اللي احنا عايزين نعمله. ففي الفيديو ده هنجاوب على كل الأسئلة دي، وهنشوف مع بعض ازاي بنعملها بطريقة سهلة جدا وهي مش بتاخد وقت خالص. لكن الاول حابه افكركم، لو انتوا لسه مش مشتركين في القناه ما تنسوش تشتركوا بانكم تدوسوا على كلمه اشتراك او سبسكرايب اللي تحت الفيديو، وكمان تدوسوا على علامه الجرس علشان توصل لكم كل فيديوهات القناه. اول حاجه هنتكلم عنها هي طول ماسك الكمامه، علشان في ناس كتير اختلفت عليها، فانا حبيت اقول لكم الحاجه اللي انا وصلت لها وازاي تقدروا تعملوا ماسك الكمامه مناسب مع اي مقاس، وكمان مناسب مع اي نوع خيط انتوا بتستخدموه. زي ما انتوا عارفين ان اغلب الكمامات اللي موجوده عندنا الاستك بتاعها بيكون صغير، وعلشان كده احنا بنضطر ان احنا نعمل ماسك الكمامه، لان الاستك بيكون مؤلم جدا بالنسبه للاستخدام لفترات طويله. فاول حاجه هتعمليها هو انك هتقيسي من طرف الودن اليمين لطرف الودن الشمال، وتشوفي المقاس معاكي هيطلع كام. بالنسبه ليا فانا لما قست المقاس معايا 24 سنتي من الودن اليمين للودن الشمال من طرف الودن. بعد كده المقاس اللي بيطلع لي بطرح منه 4 سنتي، وبكده انا معايا المقاس هيكون 20 سنتي. وده معناه ان انا عايزه ماسك الكمامه بعد الاستخدام يكون طوله 20 سنتي. ده كده اهو ماسك الكمامة. وعلشان احنا عارفين ان الكروشيه بيريح معانا شوية مع الاستخدام، فانا لما بلاقي ماسك الكمامة بيريح كده، ده معناه انه بيوصل 20 سنتي و20 سنتي ونص زي ما انتوا شايفين كده. وده معناه ان انا هبدأ بسلسلة طولها 18 سنتي. ليه؟ لان انا عندي الجزء ده سنتي والجزء ده سنتي، والنص ما بينهم اللي هي السلسلة، يعني بطرح 20 بطرح منها 2 سنتي، وبكده بيكون متبقي معايا 18 سنتي. يعني انا عايزة ابدأ بسلسلة طولها 18 سنتي. هنا انا اشتغلت سلسلة لحد لما وصلت، دي هنا كده طرف السلسلة، لحد لما وصلت ان طول السلسلة بعد لما بتريح شايفين بيكون طولها 18 سنتي. ده كده معناه ان انا بالنسبة لمقاسي فانا هستخدم سلسلة ايا كان نوع الخيط ومقاس الابرة اللي انا شغالة بيه، ان يكون مقاس السلسلة 18 سنتي، علشان بعد كده لما هشتغل على السلسلة هيكون معايا فيه 2 سنتي كمان. يعني كده في الاخر هيكون معايا طول الكمامة 20 سنتي، وده كده هيكون المقاس مستريح جدا. بعد لما بشتغل سلسلة طولها 20 سنتي ببدأ ان انا اشتغل عليها، وهنشوف دلوقتي ازاي. انا هستخدم خيط اليزا كوتون جولد، والخيط ده بيكون فيه نسبة قطن 55% ونسبة اكريليك 45%. وهستخدم مع الخيط ده ابرة رقم 3.5. وزي ما قلت لكم ان انا اشتغلت سلسلة لحد لما وصل طول السلسلة دي 18 سنتي، وكان عدد السلاسل بالظبط 35 سلسلة. بعد لما بشتغل العدد اللي انا محتاجاه بالنسبة للطول اللي انا محتاجاه، بشتغل سلسلة واحدة كمان ارتفاع. السلسلة دي مش بشتغل فيها، وبشتغل على طول في تاني سلسلة بعد الإبرة، وهشتغل في تاني سلسلة بعد الإبرة 3 غرزة حشو. بدخل في تاني سلسلة بالشكل ده كده وبسحب الخيط، بعد كده بسحب الحلقتين مع بعض، ودي كده غرزة الحشو، ودي كده اول واحدة. هشتغل 2 بنفس الطريقة، 2 3. بعد كده هشتغل في كل سلسلة هتقابلني غرزة حشو واحدة بس. بدخل في السلسلة وبسحب الخيط وبسحب الحلقتين مع بعض،
بدخل في السلسلة اللي بعدها وبسحب الخيط وبشتغل غرزة حشو بالشكل ده كده لحد اخر سلسلة. ببتدي ان انا اكرر بنفس الخطوات كده. انا اشتغلت زي ما قلت لكم في كل سلسلة غرزة حشو واحدة بس، وكده وصلت لاخر سلسلة لسه ما اشتغلتش فيها، واخر سلسلة هشتغل فيها 5 غرزة حشو. 1 2 3 4 5. وانا شغالة بلاقي ان الشغل ابتدى يلف معايا بالشكل ده كده، وبلاقي نفسي كده خلاص وصلت للجنب التاني من السلسلة، والمفروض دلوقتي ان انا هشتغل على الجنب التاني من السلسلة. لكن علشان انا متعودة ان انا بنضف الخيوط وانا شغالة، فهشتغل على طرف الخيط ده. لكن لو انت مش حابة الطريقة دي تقدري ان انت تسيبي الخيط وتشتغلي عادي. هنا في كل سلسلة هنشتغل غرزة حشو واحدة بس. لكن لو انت بتحبي الطريقة دي ان انت تنضفي الخيوط وانت شغالة، وده بيوفر عليكي وقت ومجهود كبير جدا في تنظيف الخيوط، فبدخل في السلسلة اللي بعدها على طول، وبخلي طرف الخيط فوق الإبرة بالشكل ده كده مع الشغل، وبشتغل غرزة حشو. بشتغل في كل سلسلة غرزة حشو واحدة بس زي الجنب التاني من السلسلة بالشكل ده كده، وشغالة على طرف الخيط لحد لما اتأكد انه اتثبت بالشكل ده كده. انا خلاص حسيت ان الخيط اتثبت، هسيب الخيط وهكمل شغل عادي لحد اخر السلسلة او السلسلة اللي انا بدأت فيها واشتغلت فيها 3 غرزة حشو كده. انا اشتغلت لحد لما وصلت للاخر واتبقى عندي 1 2. هنا الرقم 2 دي اللي هي اول سلسلة انا اشتغلت فيها، واخر واحدة دي اللي انا هشتغل فيها غرزة حشو واحدة بس بالشكل ده كده. ودي كده اول سلسلة اللي انا اشتغلت فيها 3 غرزة حشو، والجنب اللي هنا كنت اشتغلت 5 غرزة حشو، يبقى الجنب ده لازم اشتغل 5 غرزة حشو. اشتغلت 3 في الاول، بعد كده هشتغل 2 في نفس المكان بالشكل ده. بعد كده هقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة حشو. اول غرزة حشو شايفين بدخل تحت حرف الفي بتاع اول غرزة حشو بالشكل ده كده. بعد كده بسحب الخيط وبسحب الخيط من الحلقة اللي على الإبرة. بعد كده هرتفع بسلسلة واحدة علشان هبدأ الدور التاني، وفي نفس المكان اللي انا قفلت فيه بغرزة منزلقة هشتغل 2 غرزة نص عمود. وغرزة النص عمود بلف الخيط على الإبرة بالشكل ده كده، وبدخل في الغرزة اللي هي قفلت فيها غرزة منزلقة اللي هي أول غرزة حشو، وبسحب الخيط. وكده معايا 3 حلقات على الإبرة، بسحب ال3 حلقات مع بعض، ودي كده أول غرزة نص عمود. وفي نفس المكان هشتغل غرزة نص عمود كمان، بلف الخيط على الإبرة وبدخل تحت حرف الفي بتاع الغرزة وبسحب الخيط. وكده معايا 3 حلقات على الإبرة بسحبهم ال3 مع بعض بالشكل ده كده. بعد كده هروح على تاني غرزة حشو وهشتغل فيها 2 غرزة نص عمود، بلف الخيط على الإبرة وبدخل في الغرزة وبسحب الخيط وبسحب ال3 حلقات مع بعض كمان مرة في نفس المكان. وكده اتبقت عندي تالت غرزة حشو هشتغل فيها 2 غرزة نص عمود بالشكل ده. وده معناه ان انا في 3 غرز الحشو اللي هنا اشتغلت فيهم 2 غرزة نص عمود في كل غرزة حشو. كده انا معايا هنا 2 و2 و2. بعد كده في كل غرزة حشو هشتغل غرزة نص عمود واحدة بس لحد لما بوصل للجنب التاني اللي فيه 5 غرزة حشو، علشان هبتدي ان انا اشتغل تزايد بنفس الطريقة اللي انا اشتغلت فيها هنا.
وانا شغالة طبعا معايا طرف الخيط ده، فهقطعه علشان انا خلاص نضفته وانا شغالة. ودلوقتي هكمل وهشتغل غرزة نص عمود في كل غرزة حشو لحد لما بوصل لل5 غرز حشو اللي هنا. كده انا وصلت لل5 غرزة حشو اللي في الجنب التاني، وفي كل غرزة حشو فيهم هشتغل 2 غرزة نص عمود علشان ابقى بشتغل التزايد بتاع الناحيتين زي بعض. كده 2 غرزة نص عمود، وفي اللي بعدها 2 غرزة نص عمود، وببتدي اكرر لحد لما بخلص ال5 غرزة حشو اللي في الجنب ده بالشكل ده كده. بعد كده انا خلصت دي رقم 5. بعد كده هشتغل في كل غرزة حشو غرزة نص عمود واحدة بس لحد لما بوصل للاخر. لما بيكون عندي هنا 2 غرزة حشو علشان هنشتغل فيهم التزايد. زي ما قلت لكم بنشتغل لحد لما بنوصل لاخر 2 غرزة حشو اللي انا بشتغلهم تزايد مع بعض في نفس المكان، وفي اخر غرزتين حشو بشتغل فيهم في كل غرزة 2 غرزة نص عمود علشان يكون عندي نفس العدد في الجنبين زي بعض، وبكده يكون التزايد مظبوط. كده انا خلصت واشتغلت في كل غرزة 2 غرزة نص عمود. وبعد كده هقطع الخيط علشان انا عايزة اقفل الدايرة، لكن عايزة اقفل بطريقة مختلفة بحيث انها تحافظ على شكل الغرز. فبقطع الخيط بالشكل ده. بعد كده بسحب الخيط، شايفين بعد لما بخلص اخر غرزة نص عمود بسحب الخيط بالشكل ده كده، وبجيب ابرة التنظيف بالشكل ده. شايفين اول حرف في لاول غرزة نص عمود، بدخل تحت الحرف بالشكل ده كده حرف الفي، وبسحب الخيط بالشكل ده. شايفين دي كده اول غرزة بعد ما سحبت الخيط، انا سحبه الخيط من هنا، دي كده اول غرزة، ودي كده تاني غرزة. تاني غرزة دي هدخل في قلب حرف الفي بتاعها بالشكل ده كده، وبرجع على ورا، وبكده انا قفلت وانا محافظة على شكل الغرز، وانا بحب الطريقة دي جدا. وبعد كده بنضف الخيط ده في ظهر الشغل بالشكل ده كده. طبعا بقطع الخيوط الزيادة. وبكده انا خلصت، هي مش بتاخد وقت خالص. وباقي عندي خياطة الزراير. بتخيطي الزراير بطريقة عادية جدا. وبالنسبة لتسعير ماسك الكمامة، ففي ناس كتير سعرتها 7 جنيه ونص، وفي ناس تانية سعرتها 10 جنيه. فانتي هتشوفي المناسب ليكي والمناسب لشغلك، وتشوفي السعر اللي هيكون مناسب معاكي اكتر ومع الخامات اللي انتي بتستخدميها، لان طبعا اسعار الخامات بتختلف من مكان للتاني. وبكده احنا وصلنا لنهاية الفيديو. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو، وكمان تشتركوا في القناة لو انتوا لسه مش مشتركين، وكمان تقولوا لي رأيكم في الفيديو في الكومنتات بتاعة الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله.